السلام الخوت. بالنسبة لهذا المحل ديال التقسيط، ماشي المحل ديال الجمله. المهم كاين محل ديال الجملة وكاين محل ديال التقسيط. المهم نوريكم الموديلات، راه كاينين موديلات بزاف، راه نحاول ال maximum نعطيكم الموديلات بزاف، هادشي هو اللي كاين. نبداو بهاد الصباط هذا ديال الدراري الصغار، 24 29، في ثمن واعر، كيجي مقطن من الداخل، موديل واعر هذا تبارك الله. كيجي بثلاثة اللوان، فيه هاد الباج هذا وكاين هاد اللون، هاد اللون ال gris واعر هذا، راه سميله واعرة هادي. بالنسبة للناس ديال التقسيط 80 درهم. وكاين هاد ال rose، هاد ال rose كيجي fourrure من هنايا، داكشي بريستيج واعر. وبالنسبة كاين هاد الصنداله اللي شايع بالنسبة للدريات. شوف الخوت، حاولوا تبارطاجيو هاد الفيديو، اللي كيشوف هاد الفيديو حاول يبارطاجيه باش يستافدوا الناس. المهم هادي 30 درهم هاد الصنداله، صنداله واعرة وفيها حتى ال gris. الاستراتيجية للمغرب الاخضر والجيل الاخضر. سيد الوزير، اريد كاين موديلات ثاني، كاين هاد لوفي، هاد لوفي الثمن ديال 70 درهم، من 36 ل 40، من 40 44. وفيها البيض، البيض ديالها تا هو واعر واعر. ونحاول نلعب لكم على الجودة ديال ال qualité ديال الفيديو. كاين واحد اللون كحل ديالها تا هو واعر. انا معاكم. كاين هادي شي واعرة، هادي بالسماط، هاد اللوفي تي كيكونوا فيها ثلاثة اللوان. هذا كاين هاد الصابو هذا 1000 ريال، صابو واعر هذا، هاد الصابو راه واعر هذا، هذا bleu marine، فيه السوبر هنا تا هو فيه من 36 40 40 44، وفيه الباج ديالو، الباج ديالو. بالنسبة لل rose، ال rose ديالو تا هو راه واعر تا هو. هذا كاين هاد البانطوفه ديال الدراري الصغار تا هي الثمن ديالها 30 درهم. المهم ما تقارنوش الخوت ما بين الثمن ديال الجملة والثمن ديال التقسيط. هاد المحل ديال التقسيط الخوت، انا ناكد عليكم المحل ديال التقسيط راه محل كامل ديال التقسيط. هذا كاين هاد الصابوات هادو، هاد الصابوات هاو فيهم 24 29 30 35 40 درهم. هذا كاينه هادي، هادي واعرة، هادي رجال، هادي هاد الموديل رجال، موديل رجال فيها 40 44 40 44، الثمن ديالو 90 درهم، كيجي مقطن من الداخل، كيجي مقطن من الداخل. هذا كاينين هاد الصابوات هادو واعرين تا هما، ال qualité ديالهم طالعه، تا هما فيهم من 35 ل 41، الثمن ديالهم 40 درهم. كيجيو بأربعة اللوان، ال rose وال beige والبيض والكحل. كاينه هادي الثمن ديالها 30 درهم، اللي صحاب التسلق اجبال حتى هي واعرة، اللي فيها حتى هي فيها من 36، فيها من 36 ل 41. ال gris ديالها حتى هو واعر. هادي ديال التسلق، تسلق الاجبال. كاينين بانطوفات ديال الدراري الصغار، ديال الدريات الصغار حتى هما، هادي معروف هاد بانطوفات. كاينين عاوتاني، كاينه هادي السلعة ديال البلاد، ديال البلاد ماشي ديال برا، الثمن ديالها 80 درهم، 80 درهم باللوان ديالها الكحل. بالنسبة للكحل وكاين هاد اللون هذا تا هو واعر، تا هما فيهم من 36 ل 41 وفيهم نوامر صغار. هذا كاين هاد فيشي هادي فيها ثمن زوين تا هي ديال الدراري الصغار باللوان ديالها. هذا كاينين. مازال نزيد نتسارى معاكم في المحل الخوت، مازال نزيد نتسارى معاكم، مازال نزيد نتسارى معاكم. وكاينين هادو ديال الدراري الصغار 1000 ريال تا هما ديال سبايدر مان، شي حاجه واعرة ديال سبايدر مان، تا هما كيجيو باللوان ديالهم. كاين هذا باتمان، بالنسبة تا هما ديال الدريات تا هما واعرين. الثمن ديالهم 1000 ريال. كاينه هادي محبوبة الجماهير الواعرة هادي، شحال كيجيو باللوان ديالها. الثمن ديالها 90 درهم، 90 درهم. كاينين موديلات بزاف. كاين هاد سبونج بوب 30 درهم. موديلات واعرين هادو كاملين، موديلات واعرين. بالنسبة كاين هاد الصنادل هادو تا هما كاين هاد الموديل هذا واعر، الثمن ديالو 70 درهم تا هو فيه من 36 ل 41. هذا راه بحال شي caniche، هذا شي fourrure من هنا، fourrure كيجيب بربعة اللوان، بربعة اللوان. ها هو ال gris ديالو، شتي السميلة شي حاجة متقونة المخدومة، متقونة المخدومة، كشي ناضي الله يبارك. الكحل، الباج، ال rose، ال rose. بالنسبة للخوت الثمن ديال التقسيط ماشي الثمن ديال الجملة. كاين هذا الثمن ديالو تا هو ثمن جد مناسب. كاين ما يترفس الخوت، كاين اللي باغي يلبس، اللي باغي يلبس مرحبا. حتى كاينين هاد الصابوات هادو كيجيو qualité طالعة، السؤال الثاني للسيدة صابوات واعرين، من الفريق الاستقلال الوحدة والتعادلية، فليتفضل أحد. صابوات واعرين هادو اللي درنا بهم مقدمة، هما واعرين هادو كيجيو بثلاثة اللوان. هذا كاين ال simple، ال simple ديالهم واعر. هذا كاينين صناديق ديال الرجال، شي حاجة شي qualité طالعة، شوف qualité ديالها طالعة، هذا الشيء qualité ديالو طالعة، هادشي فيه ثمن جد مناسب 90 درهم، من 40 44. فيها ثلاثة اللوان، كاين هاد الزيتي وهاد اللون والكحل. شوف السميلة واعرة. بالنسبة للمحاج كيتواجد تا هو في كراج هلال. بالنسبة للمحاج هو كيتواجد في كراج هلال. هادي كاين شي حاجة ديال الرجال، شي حاجة متقونة، متقونة المخدومة، التي عرفتها بلادنا شي حاجة واعرة. تعرضت لها البنيات التحتية الاساسية في بعض المناطق. الثمن ديالها تا هي 80 درهم. ايجابيات مؤكدة انعشت كاين اثمنة مناسبة. في مع امكانية انخفاض اسعار كاينين هادو ديال الدراري الصغار، وكاينين موديلات بزاف، كاينين موديلات بزاف، وانا كنحاول ال maximum نعطيكم الموديلات بزاف. هادشي هو اللي كاين. بسبب المضاربات ايضا 24 29، شي ديال الدراري، شي الدراري الصغار تا هو واعر هادشي، باعتبار اقتصادنا الوطني التصدر شي حاجة هربان وخفيف امتلأت خفيف، معها افاق يكون هاد اللون هذا. مختلف انواعها، تحسنت اوضاع القطاع النباتي. بالنسبة للوان ديالو، كل هذه المؤشرات السيد الوزير تبشر بمشي فلاح استثنائي اللوان ديالو وتمكن من استرجاع القطيع الوطني لعافيته. لكن السيد الوزير المحترم، كل هذه الآثار الإيجابية لا ينبغي أن تنسينا توالي سنوات الجفاف وندرة المياه ومعاناة هذا كاين البوط ديال الشتا، البوط ديال الشتا تا هو راه كاين. بالنسبة هادو كبار، هادو كاينين هادو كبار، هادو شامة راه من 36 ل 41، 100 درهم. عاد عشان نتلاح لكم هادشي ديال الكروكس تا هو هربان، هادشي ديال الكروكس. بالنسبة للرجال راه كاين. هادو اللوان ديال الرجال، الثمن ديالهم 80 درهم. ما كاينش ديال الدريات حتى هو فيه لوان واعر، crabe marron. كاين هاد اللون هذا تا هو واعر، هاد اللون واعر تا هو. هادي كاين هاد البوط هذا، كاين هاد البوط. المهم الخوت كنوريكم دابا شوية من بزاف، شوية من بزاف. الثمن ديالو 70 درهم. كاينين موديلات بزاف. المهم نحاول نشارك معكم جميع الموديلات والله يسخر الجميع. والمحل غنصورو عاوتاني شي فيديو اخر نزيد مازال نبرعكم.